Yo, salam alaikum les cliquos, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في épisode جديد تاع كليك كونفيني. صحة رمضانكم صحة فطوركم de la part de toute l'équipe تاع كليك. صحة داركم سوا بصحة وهنا ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم كامل بالخير. Allez, sans plus tarder, نشوفوا ارقام اليوم واش جاب لنا. كيما على بالكم من الديبي تاع الكونفينمون لو موند دونتيير راهو كونيكتي سور انترنت. دايور لحقنا دي شيفر تاع كونسوماسيون تاع انترنت جامي ايغالي. سي بور سا ديسيدينا في لا ريداكسيون تاع كليك باش نهضروا على تو سكي سيكوريتي سور انترنت اي سيكوريتي انفورماتيك. تما تو سكي بيراتاج tout ce qui est virus, etc. تمام باش نبدلوا شويه ما حش نهضروا على الفيروس اللي يتنحى بالجل هيدروالكوليك ها سي تو واش كو جو دير بون ليتس جو. De nos jours, كامل الناس يستعملوا انترنت pour le divertissement ولا pour الخدمه ولا بزاف فايس دو مومون رانا قاعدين في الدار. صح كان الناس يستعملوا انترنت رانا اكسبوزي لدي ريسك اللي لازم ناخذوا حذرنا منهم كيما باغ اكزومبل لي زانفورماسيون تاعنا اللي يقدروا يكونوا كومونيكي بلا ما نعرفوا. Exactement, que ça soit les données تاعنا personnelles, les données تاع الخدمه ou encore les données bancaires. Et oui, car ملي بدا هذا الحجر الصحي et selon Omdia, entreprise spécialisée concernant la stratégie des réseaux, كاين une hausse تاع 70% في الترافيك تاع انترنت. C'est-à-dire que ملي بدا هذا الحجر الصحي رانا كونيكتي ب 70% زياده ملي كنا من قبل. Et autant dire que شكون راه يحكي فيه ده هابا لي زيكسبيرت تاع البيراتاج ولي هاكر. Et oui, car selon le Economic Times, كاين une hausse تاع 20% du piratage dans le monde. وي ارقام صح عندك الحق اي افوار ان انتي فيروس سي بيان ساعد بصح ما يكفيش وحده وبالتالي حنا خيرنا نعطيو لكم كلكو كونساي ونبدا بالاولاني. Il est déconseillé تستعمل الكونت administrateur qui تكون surfer sur internet etc. Parce que oui, on a le droit de créer plusieurs profils d'utilisateurs. Outre le profil administrateur. Ou le profil administrateur هو البروفيل اللي عنده كاع لي droits في البي سي تاعك. C'est-à-dire télécharger به, désinstaller des logiciels, etc. Par exemple, إذا عندك خوك يلعب لي جو فيديو, créer له un profil d'utilisateur spécial عنده droit minimum. يلعب غير لي جو. هذا ما كان. باش au cas où البي سي ديالك كان معرض للبيراتاج ولا لي هاك اتسيتيرا عبا ما يلقاو ما يديروا ابار يبيراتيو الكونت فورتنايت تاع خوك ابار كلكو سكين لي مود باس لو بياج نتاعو فيه كامل مود باس واحد في كامل لي بلاتفورم فيسبوك انستغرام واتساب اي تو سكي با افيك وهذا الشيء واش يسهل قولي شوف وي يسهل البيراتاج بالهاكر يدير حفله في الدار وبالتالي اوبتي بور دي مود باس طوال جمله فيها ماجيسكول الدنيا كومبليكي الواعره tu vas me dire ننسى كيفاش ندير بس سي سامبل كتبوا بلوك نوت ديروا في ورقه حطوا في كاش كتاب خبيه في الدار اي تي ترونكيل. اكزاكتومون كلامها صواب. دونك هذوك لي مود باس 1 2 3 4 ولا اللي فيهم اسمك ولقبك ولا لا دات دو نيسونس غير نحيهم باسكو راك فولنيرابل ا فون. بيتيت استوس تقدروا تروحوا للسيت wholesecureismypassword.net طابيو فيه المود باس اللي راكو ناويين ديروه بور نيمبورت كال كونت يمد لكم ابروكسيماتيفمون شحال تاخذ الواحد اللي بيراتي باش يكودي المود باس تاعكم. اي حاجه واحده اخرى بالكم لي ليان دو تيليشارجمون انكوني باسكو كيما على بالكم لي تيليشارجمون هما الحاجه الاولى اللي يدخلوا الفيروس للبي سي تاعكم. فيريفيو توجور لي ليان اللي راح تيليشارجي منهم لي دوكيومون تاعكم اتسيتيرا. تقدروا تروحوا للسيت فيروس توتال تحطوا فيه اللين يقول لكم اسكو هذا لو سيت الي مالفيون ولا لا. D'ailleurs, les emails يجي فيهم des pièces jointes sous forme de fichiers Word. Faut faire très attention parce qu'ils يكونوا l'origine d'une faille de sécurité. وبالتالي ردوا بالكم. L'expéditeur سيد اللي بعت لكم الميل هذا لازم تفيريفي très bien منين جا. ولا ما على بالكمش البي سي تاعكم il est très vulnérable و capable يديرها بكم. Donc on vous conseille de sauvegarder les données تاعكم في une clé USB ولا un disque dur externe ou encore le cloud. باش هكذا الا راح لكم لي دوني au moins عندكم une copie تاع باش نونسي لي ميزاجور s'il te plaît très rapidement نونسي لي ميزاجور تقدري تكملي. ميرسي صح. وي ارقام ومادامك تحكي على لي ميزاجور ما تنساوش ديروا لي ميزاجور تاع لي لوجيسيال تاعكم ولا كان كونفينيانين كيما انايا اوبتي بور لي ميزاجور اوتوماتيك. نقعدوا ديما في لي ميزاجور مع هاد الخطره نحكيو على لو نافيغاتور اي بيان سور ما تنساوش ديزاكتيفيو تو سكي كومبوزون اي بلوغين. الحاجه الاخرانيه سي لي زونتي فيروس اي لي بارفو لي سي دي دونك لوجيسيال ياسيريو لا سيكوريتي تاع لو ريزو هذاك اي بيان سور يكونتروليو لي ابليكاسيون اي لي فلو دي دوني. دونك كيما قلت لكم فيو كان انا في الدار راح نديروا دي بايمون اون لين كيما باغ اكزومبل نخلصوا لي فاكتور تاعنا. السيت تاع سونال غاز يسمح لنا باش نخلصوا تريسيتي والغاز ابارتير من انترنت
ولا باغ اكزومبل سيت تاع جازي اللي يخليك تفليكسي وتشارجي الكريدي تاعك ابارتير من السيت. هادوما سي دي سيت سيكوريزي وين تقدر تحط لي دوني بانكير تاعك عينيك مغمضين. مي يفو توجور تفيريفي السيت اللي راح تحط فيه لي دوني بانكير تاعك. Et oui, parce que كاين دي بيرات دي بتي مالين هكذايا يشريو دي نون دو دومين. لو نون دو دومين اللي هو اسم السيت. اسم السيت يكون يشبه للسيت اوريجينال. سيتادير كو انت في بالك راك باغ اكزومبل تدور في السيت تاع جازي، مي انت راك تدور في السيت تاع جازي بالا. دونك ا اون لتر بري كاباب تتلف لك وتحط لي دوني بانكير تاعك ومن بعد ما راكش في السيت تاع جازي. دونك السلام عليكم. Oui, ارقام كي نصيبوا لي سيت اوفيسيال هادوما بنحطوهم في لي فافوري. لو ديرنيير كونساي سي لا مونسيون HTTPS اللي نصيبوها كي نعمروا لي فورمولير تاعنا ولا لي انفورماسيون. هاد لا مونسيون HTTPS suivie du cadenas vert assure uniquement une connexion sécurisée et non pas un site sécurisé. وبالتالي نقدروا نكونوا نتعاملوا مع هاد عباد indigne de confiance. في الاخر ريزومي ما نحطوش لي انفورماسيون تاعنا بيرسونيل و بانكير وين جات. فوالا ليكيب وصلنا لفات هذا الابيزود. جيسبر هاد لي كونساي يكونوا فادوكم. عطيونا نتوما تاني اون كومونتير اذا عندكم دي كونساي ولا حكايات صراو لكم هكذايا ابوبري مع البيغاطاج ايتترا. اتهلا في روحتكم، صحه رمضانكم، بيس. فوالا ليكيب لحقنا لافان تاع لا فيديو تاعنا نهار اليوم. جيسبر لي كونساي هادوما اللي مديناهم لكم انا وارقام فادوكم. الى ذلكم تشاو تشاو.